السلام عليكم. شغل بابا. النهارده شايف كده جمهور الزمالك قاعد يتكلم على موضوع ايه؟ ال- الماتش بتاع الزمالك النهارده، ماتش الزباله اللي كان بيلعبه الزمالك النهارده. فان انا مستغرب له ان جمال مش قايل الحكم الماتش اصلا ولا مش عارف ايه وده وضربه جزاء. انتوا كنتوا جمهور جماعيات كده ليه؟ وجمهور وربنا ينتقم من الحكم، وانتوا مش بتشوفوش؟ انتوا كجماهير ما انتوش بتشوفهم؟ مش شايفين اللعيبه اساسا زي الزفت؟ انتوا مش شايفين جايبين ان هم جايبين مدرب كان نايم في بيتهم في سويسرا وبعدين جابوه؟ هو احنا نقعد نتكلم في الحوار ده كتير كل شويه؟ ها؟ انتوا جمهور الزمالك ايه بقيتوا عاملين كده ليه؟ هو اصلا المفروض يعني كجماهير بتشجعوا كوره بتفهموا كوره يعني، واحنا قاعدين نقول ان الاهلاويه ما بيفهموش كوره، احنا اللي بنفهم كوره؟ ما نتكلمش الكلام ده، لان احنا عندنا مشاكل في فرقه كتير قوي قوي زي الزفت يعني. المفروض ما نتكلمش يعني. الحاجه التانيه، انتوا وانتوا شايفين انتوا الناس اللي بتروح تتفرج اللي بتروح تشجع دي وتفضل ماسكه العلم وشغاله طول الليل ورايحين بقى من اول النهار لاخر الصيع كانه صايع واحد صايع حاجه كده للفريق الزمان. ما احنا بنشجع وبنشتغل وبنتفرج بظروفها يعني وكل حاجه وبتحرق دمنا برضه وكل حاجه. هي الناس دي ما عندهاش دم؟ لسه لهم نفس يروحوا يتفرجوا على الزمالك؟ فرقه ما بتعملش اي حاجه في الدنيا، ما بتلعبش كوره، ما مش شايفين لها كوره، بتروح تتفرج على ايه؟ تتفرج على ايه بجد يعني؟ انت بتروح تشجع ايه؟ بتعمل ايه؟ يا عمي بطلوا تروحوا تشجعوا الفرقه. لما اللعيبه دي تتلاقي ما حدش بيسال فيهم، ها، ولا حد بيعبرهم، ولما اشوفهم في الشارع الناس اللي بقى بتشوفهم في الشارع، الناس اللي يعني بتشوفهم بقى في الشارع كمشجع زملكاوي، المفروض اول ما تشوفه تقول له يلا يا معرس، يلا يا خول. ده المفروض اللي يحصل يعني. ده اللي انا شايفه يعني، اللي ممكن المفروض تعمله معاهم، لان دول كلهم شويه يعني المامه على راي ابو حماد. فبلاش حكايه الحكم وربنا ينتقم منه والدوله عايزاه، بلاش الفيلم اللي احنا شغالين فيه ده على طول. بيجي ايام بنتظلم فيها وكلام، بس لما بنبقى حلوين احنا وحشين اساسا. ما انت لما تتكلم وانت كويس، لما تظلم وانت كويس وعامل ماتش حلو وكلام ماشي، لكن انت اصلا زفت والله العظيم. طلع الجيش ده لو كان الفرقه دي ضغطت شويه على الزمالك لكن كانت غلبه. محدش يتكلم، ما تتكلموش كلام بقى هبل بقى، ما تتكلموش كلام هبل بقى.